بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوان، كيف ما وعدتكم في فيديو ديال الحلقة السابقة بأنني نحط لكم السيركوي ديال الكوموند والسيركوي ديال البويسونس ديال طابلو كوموند ديال بومب إيميرجي. بالنسبة للسيركوي ديال البويسونس، سيركوي البويسونس ساهل فصيل عادي. عندنا لاليمونطاسيون، يعني عندنا الريزو الكتريك برينسيبال اللي جاي لينا، تيدخل لا ديجينكتور، من لا ديجينكتور تيمشي لينا للكونتاكتور، ومن الكونتاكتور تيمشي لنا الرولي تيرميك، ومن الرولي تيرميك تيمشي لنا للموتور ولا لا بومب. كيف هنايا انا نشرح لكم هنا. حتى كتشوف انا ديما تندير هاد البلاك سينياليتيك على الطابلو. بالنسبه لداك هنا كيف كتشوفوا لاليمونطاسيون هادي، كاين نوتر L1 L2 L3 نوتر L1 L2 L3. كتدخل لينا لا ديجينكتور، من لا ديجينكتور تيمشي لينا للكونتاكتور، شي L1 L2 L3. من الكونتاكتور تيخرج لينا للرولي تيرميك، ومن الرولي تيرميك تيجي لينا لا بومب. ها هي كيف كتشوفوا، ها لا بومب اي في دبليو تيصل من السورتي ديال داك، تيطيح لينا باش نديرو لاليمونطاسيون ديال لا بومب ديالنا. هذا بالنسبه للسيركوت ديال البويسونس، يعني ساهل فاصل. ندوزو دابا للسيركويت كوموند. السيركويت كوموند واش عندنا واحد الكوميتاتور سامبل، عندنا واحد الروليت نيفو، وعندنا واحد الروليت مونت فاز. بالنسبه لاليمونطاسيون ديال هادو كاملين حنا غنشوفو معنا دابا في السيركوي ديال الكوموند. بالنسبه للسيركوي ديال الكوموند في الروليت فاز كندخلوا لي فاز اللي خارجين لينا من الديجينكتور. يعني فين تندخلهم البور نيميرو 5 ولا بور نيميرو 6 ولا بور نيميرو 7. هادو هما الفيزان ديالنا. انا غادي نوريهم لكم هنايا. نحيدو كيف شفتوا معايا في داك، ها هي كيف شفتوا معايا في الشيما، ها هو الشيما ديالو ولا الظهر ديالو. يعني كاين عندنا L1 راه في النيميرو 5 في لابور نيميرو 5، و L2 في النيميرو 6، و L3 في لابور نيميرو 7. عندنا 10 راه بقى ديال النوتر. عندك الكونتاك راه هو النيميرو 1. النيميرو 1 راه هي لونطري ديال الكونتاك في دو بوزيسيون. هذاك بوزيسيون 4 راه فيرمي، و البوزيسيون نيميرو 3 اوفير، يعني في دو بوزيسيون. انا نشوفو كيفاش غادي ناليمونطيو هاد الروليت مونك فاز في الشيما. في الشيما ديالنا كيف وريتكم تناخدو واحد الشانت، سواء من الديجينكتور سواء منه هو نيت، يعني من الرولي ديال المونك فاز ناخدو من هنايا ولا ناخدو من هنا. خديتو من هنا تندخلوه للكونتاك، يعني لونطري ديال الكونتاك عندنا فيه دو بوزيسيون، يعني فيه بوزيسيون فيرمي وفيه بوزيسيون اوفير. حنا هنايا غنخدمو بالبوزيسيون اوفير. هاد البوزيسيون اوفير هي متى غادي هاد البوزيسيون اوفير ملي تيدخلوا عندنا هاد لي فاز هنايا، وهاد الرولي مونك فاز تيحسب يعني لو ديفاساج ديالو، لي فاز، يعني تيعرفهم بان راه تا واحد ما ناقص وتا واحد ما زايد وتا واحد ما كاينش، يعني شي فاز ما كاينش. اون كالا كان عندنا هنايا فاز جا ناقص. الا جا فاز ناقص اش كيدير هذا؟ ما غاديش يتسد لينا هذا، غيبقى ديما هذا الكونتاكت نيميرو 4 هو اللي مسدود. كيقول لك ودي راه عندك واحد الفاز ناقص ولا المهم عندك ان مونك فاز، المهم كما بغى يكون، ولا عندك فاز زايد ولا من. دخل لينا لاليمونطاسيون، دخلنا لي فاز ديالنا وكانوا اون ريغل. اش كيدير هاد الروليت مونك فاز؟ كيتسد، كيتحل هذا وكيتسد هذا. ملي غيتسد لينا الكونتاكتور غيعطينا الكورون. ملي غيعطينا الكورون فين غادي نمشي؟ غيعطينا الكورون. ها هو هذا راه ماهوش شانت هنا، هذا راه بحال ديفينا على خيط، يعني باش نبينوا بانه راه ما كاينش شانت مع الفاز اللي هابط. تيخرج فين تيمشي لينا الروليت نيفو. ها هو الروليت نيفو، انا نشرحو لكم حتى هو، نوري لكم الروليت نيفو. ها هو هذا الشيما ديال الروليت نيفو. عندك السينك، هادوك 5 و 6 و 7 سونداج. يعني السينك عندك السينك
راه هو الماكسيموم، وعندك 6 المينيموم، وعندك 7 الكومان. عندك 10 راه هي السورتي ديال لابوبين، وعندك 2 لونطري ديال لابوبين، وعندنا الكونتاك حتى هو في دو بوزيسيون. الكونتاك راه لونطري ديالو هو لابور نيميرو 1، وفي دو بوزيسيون يعني فيه البورنيه نيميرو 3 راه اوفير، ولابور نيميرو 4 راه فيرمي. انا نوريكم كيفاش تيفونكسيون، كيفاش تقوم تيخدم هاد الرولي ديال النيفو. كما وريتكم في الروليت نيفو، يعني ملي جبنا الفاز ديالنا، ملي خرج من عندنا، يعني ملي الروليت مونك فاز عرف بان راه الامور مزيانه، يعني لي فاز راهم مزيانين، يعني ما ناقص فيهم حتى شي واحد، كيحل لينا هذا الكونتاك ويسد لينا هذا. ملي غيسد لينا هذا اش غيدير؟ هذا غيعطينا الكورون من هنا، غنجيبو ندخلو الكونتاك ديال الروليت نيفو. هذا الكونتاك ديال الروليت نيفو غناخدو لينا واحد الشانت لونطري ديال البوبينه، يعني باش يتفونكسيون هذا الرولي، هذا الروليت نيفو باش يولي عندنا خدام، كناخدو ليه الضو من هنا نعطيوه لونطري ديال لابوبين، والسورتي ديال لابوبين راه كتمشي اوتوماتيكمون تتمشي للنوتر. السورتي ديالها راه هي 10، ولا تلقاها 10 ولا تلقى ا2، جوج حوايج تلقاهم مكتوبين عليها، اما 10 ولا ا2، وهنايا تلقى اما جوج ولا ا1. هادو هما، هادي لونطري هادي السورتي. المهم نعطيوها حنا الضو، خاصنا نعطيوها الضو باش هاد الرولي يخدم. والنوتر والسورتي ديالها راه تنديوها نيشان نوتر. ملي هاد الكونتاك غيكون عندنا النيفو ديال الماء مزيان، هاد الروليت نيفو عندنا الماء مزيان، اش غيدير تا هو هذا؟ هاد الرولي اش غيدير؟ غادي يحل لينا هاد الكونتاك ديالنا، هاد الكونتاك نيميرو 4 غيحلو، غيولي مفتوح، وغادي يسد لينا هذا، غيسد لينا الطروه. راه النيفو راه مزيان، يعني الماء راه كاين، ما كاينش مونك دو. اون كالا كان عندنا مونك دو اش كيدير؟ ما غيحلش لينا، يبقى مسدود، واخا طلق الضو، واخا طلق ليه الضو، واخا جاه الضو من هنايا، واخا هو الرولي الفاز يعرف بان راه لي فاز راه مزيانين، تعطانا الضو، يعني الدور ديالو هو يعطينا الضو، يعطينا الضو الكومون للسيركويت كومون. جا هنا البير واكح، البير ما فيه لا مال حتى شي حاجه. اش غيدير هذا؟ هذا ما غاديش يعطينا، ما يعطيناش لا ليمونطاسيون، ما يعطيناش كورون باش نكملوا السيركوي ديالنا. يبقى هذا الكونتاك يبقى محلولا ديما. او في الحاله ملي تيكون مزيان، اذا اش غيدير لينا؟ هذا تا هو غادي يعرف بان هو راه هاد الخمسة و6 و7 السونداج راه مزيان، يعني الماء راه كاين. اش غيدير؟ غيحل لينا هذا ويسد لينا هذا، غيعطينا الكورون. مي غيعطينا الكورون فين غنديوه؟ غادي نمشيو نديوه الكوميتاتور اللي فيها الاون والاوف. الكوميتاتور اللي فيها الاون والاوف غادي نجيبو هنا البوزيسيون اوف، ومن البوزيسيون اوف فين غادي يمشي؟ غيمشي لنا البريسوستا، سواء يمشي لنا الفلوطور ولا بريسوستا ولا ديكلونشور ولا هورلوج. المهم راه عندهم لو مان فونكسيون، يعني طريقه استعمال هي اللي كتبقى تتحكم لينا في هذا، كيفاش غادي نخدمو. من الفلوطور عندنا ولا البريسوستا فين غادي يمشي؟ غيمشي لينا الكونتاك نيميرو، الكونتاك يعني الكونتاك اللي هو كلوز، يعني مسدود، ديالاش؟ ديال الرولي تيرميك، يعني الكونتاك الان سي. الان سي هو 95 96، هذا هو الكونتاك اللي هو كلوز، يعني ان سي كلوز، يعني الكونتاك اللي هو كلوز مسدود، يعني فيرمي. انا نوري لكم هنا، ها غيجي لينا هنا، يعني من الفلوطور غيجي لينا لهنا 95. من ال 95 يعني ملي هاد لي فاز داخلين مزيانين، ما عندنا لا سير شارج، ما عندنا حتى شي حاجه، اذا هذا راه ديما مسدود، هذا مسدود. ملي غادي هذا ملي مسدود فين غادي يمشي؟ هاد 95 حنا جناه من الفلوطور حطيناه هنا، ولا من البريسوستا ولا من مينيتر ولا من هورلوج، غنجيبوه هنايا. ملي غنجيبوه هنايا السورتي ديالو فين غنديوها؟ السورتي ديالو غنديوها للسورتي ديال لابوبين ا2، لابوبين ديال الكونتاكتور. نشرح لكم هنا بعدا، غنوريها لكم في الشيما.
ايوا من الفلوطور غندخلو الكونتاك فيرمي 95. السورتي ديال 95 يعني ها هو مسدود عندنا، غنديوه فين؟ غنديوه لابوبين، يعني السورتي ديال ا2، يعني السورتي ديال لابوبين عندنا ديال الكونتاكتور. ولونطري راه ديما تنعطيوها نوتخ، لابوبين خاصناها فازو نوتر. هنايا حنا جبنا لها الفاز من 96 عطينا ليها، ومن لاليمونطاسيون راه ديجا مبرونشي مع النوتر. اوكي، غادي ناخدو اونكا، غناخدو حنايا واحد الشانت. هاد الشانت علاش خديناه هنا من 95 غنعطيوه ل 97، غنعطيوه الكونتاكتور اوفر. علاش عطيناه هنا الكونتاكتور اوفر شانت؟ انا نوري لكم هنا في الواقع. ها هو غنعطيو واحد الشانت من هنا لهاد الكونتاكتور 97. هذا كونتاكتور مفتوح، هاد 97 98 كونتاكت مفتوح. هذا اش كيدير في الطريق في الايامات العاديه ملي كتكون الامور مزيانه، البومبا خدامه، ما كاين لا سيرشارج، ما كاين لا سخونيه لا حتى شي حاجه، لانطونسيتي مقاده عندنا، لانطونسيتي يعني مقاده عندنا في البلاك سينياليتيك ديال الموتور. يعني راه عندنا الاش بي، يعني في البلاك سينياليتيك ديال لابومب راه الاخوان راكم غادي تعرفوها. ملي كتمشي البلاك سينياليتيك ديال لابومب راه غادي تلقى اش بي مكتوبه على الموتور. هذيك الاش بي كتسمى لها الهورس باور، يعني القوه ديال الحصان، قوه الحصان، ولا الاحصنه ديال هذيك لابومب شحال فيها من عود كيف كنقولوا بالعاديه، ولا شحال فيها لا بويسونس ديالها شحال. غادي تلقاها دابا جوج ولا ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة ولا خمسة ونص، ولا المهم على حساب بويسونس ديال هذاك الموتور. لتحت ديالها غادي تلقى لومبيراج، تلقى تلقى هذيك الساعه محصوره ما بين، اما تلقاها المهم كل موتور تتغير لومبيراج ديالو، تلقى 7 7 ونص 6 8. المهم ما غاديش يوصل، يعني راه هذيك الماكسيموم تيعطيك الماكسيموم ديال الكونسوماسيون ديال لومبيراج فيها، يعني 7. لا عطانا لقينا حنا في هذاك الموتور 7، اش كنريغلو هاد الرولي تيرميك عند 7 امبير. هوك تنجيبو هنا تيولي عندنا هاد الفلاش او واحد الفليش ها هو الشي اون فاس مع النيميرو 7. لحد الساعه لهنا مفهومين. هذا وصلنا هنا حنا 7. هنايا من بعد الديماراج والخدمه وداكشي ولات عندنا يعني لا سيرشارج وداكشي. اش غيدير الرولي تيرميك الدور؟ اش غيدير هنا؟ غيحل لينا هاد الكونتاكتور، غيحل لينا هاد الكونتاك، غيتحل، غيديكلونشا لينا يعني لابوبين ما غاديش تبقاش معصله الضوء، يعني الكونتاكتور غادي ما يبقاش دايز الضوء. ملي غيتحل هذا اش غيدير؟ غيتسد لينا هذا الكونتاك. هذا الكونتاك ملي غادي يتسد، راه حنا ديجا عطينا الضوء من هنا، غيتسد غيعطينا واحد فوي ليمينور كيقول لنا ودي راه هناك ان ديفو ديال السيرشارج، يعني هاد السورتي ديالو كنديوها البوله الحمراء، كنديوها لواحد البوله حمراء هنا. انا نشرحها لكم في الشيما. يعني ها هو قلت لك ملي غادي يكون عندنا سيرشارج اش كيدير هاد الكونتاك 95 96 اللي هو ديجا كان مسدود، غادي يتحل. ملي غادي يتحل ما غيبقاش مدوز لنا الكورون للبوبينه ديال الكونتاكتور. هذاك البوبينه ديال الكونتاكتور ملي ما يبقاش دايز لها الضوء، واش غيدير؟ الكونتاكتور غادي يطلق، اذا ما غيبقاش الضوء دايز هنا. ملي ما غاديش يبقى الضوء دايز هنا، اش غادي يوقع؟ غادي هذا الكونتاك اللي كان اوفر، يعني 97 98، هذا الكونتاك كان اوفر، اش غيتخلى يعطينا واحد الفويو ديال لا سيرشارج، يعني واحد الفويو حمراء ديال السيرشارج كيقول لك ودي راه هناك سيرشارج. غتجي اوتوماتيكمون انت ملي غادي تجي تلقى ديك البوله شاعله كتمشي نيشان للرولي تيرميك، كتعرف بان راه هناك كاين شي مشكل في هذاك الموتور، خاصك تراقب. لحد الساعه هنايا مزيانين. بقاو لينا لي فويو ليمينور اونكا لا كان عندنا مونك دو في الرولي نيفو. اش كيدير الرولي ملي تيكون عندنا مونك دو في داك اش كيدير؟ تيحل لينا هذا ملي تيولي عندنا مونك دو تيولي هذا محلول وهذا مسدود. واللابور النيميرو 4 تنديو لواحد الفويو ديال الديفو دو مونكلو. يعني ملي غادي تجيو تلقى ديك البوله صفراء ولا تلقاها بيضاء ولا شي حاجه شاعله، تيقول لك راه التحت ديالها راه كنكونوا ديجا كاتبين ديالاش ديفو دو مونكلو
غادي تعرف بان راه كاين مشكل عندنا في البير اللي ما بقاش فيه الماء، ولا الصونداج، ولا شي شميعه تقطعات، ولا شي حاجه. مهم ان ديفو غادي يكون عندك تمايا، غيكون عندك الديفو غير في الصونداج. اش كيدير ملي تيولي عندنا الديفو في داك؟ قلنا هذا تيتحل من بعد ما كان مسدود، ملي كان الامور مزيانه، ملي كان الماء موجود، هذا كان مسدود، هذا كان محلول. ملي ما بقاش الماء اش كيدير؟ غيولي العكس، غيولي هذا محلول هذا مسدود، وغادي تعطينا هذا الديفو، يعطينا الديفو ديال المونكلو. ندوزو للسينياليزاسيون ديال الرولي مونك فاز. اونكا ملي كتكون الامور مزيانه، يعني الديفاساج ديال لي فاز مزيان، اش كيكون؟ تيكون عندنا هاد الكونتاكتور، تيولي هاد الكونتاكتور تيتفيرما باش تيدوز لينا الكورون. اونكا لو ولا عندنا شي مونك ديال الفاز ولا شي ديفو في لي فاز، اش كيدير؟ هذا كيتحل، هذا كيتسد. ملي تيتسد تيعطينا هاد الفويو نيميرو، هاد البورنيه نيميرو 4 كندوها لي فويو ليمينيه. هاد الفويو نيميرو، هاد الفويو ديال مونك فاز، يعني ديفو دو مونك فاز. ها هي نوريها لكم، يعني ديفو دو مونك فاز. تلقاها مكتوب ملي تجي وتلقاه شاعل هاد لا لامب بحال هكا، ويعني غادي تعرفها بان راه الديفو ديال المونك فاز، يعني راه كاين عندنا شي مشكل. غادي تمشي نيشان لاليمونطاسيون، تتعبر لاليمونطاسيون ديالك، تاخذ الملتيمتر ديالك، تاخذ الملتيمتر وتتعبر ما بين لي فاز مع بعضياتهم، وتفر كل فاز مع النتخ وتشوف شحال تيعطيك، وغادي تعرف ديك الساعه شنو المشكل، فين كاين الفاز اللي ناقص. ديك الساعه غادي تمشي تشوف المشكل ديالو. لحد الساعه هنا مزيان. في حاله ديال الفونكسيونمون هو خدام، يعني السيركوي عندنا خدام مزيان، خاصها تكون عندنا واحد الفويو ليمينو هي خضراء شاعله، كتقول لنا راه كلشي الامور راه مزيانه. يعني واحد الليمينو خاصنا نديرو، ولا واحد الفويو ليمينو ديال لا مارش. منين غناخدو هاد الفويو ليمينو ديال لا مارش اللي هي خضراء، تنمشيو تناخدو ليها الضوء مناش. ملي غادي يكون الكونتاكتور، ملي غيكون الرولي تيرميك باقي مسدود وعاطينا الضوء للبوبينه، غناخدو واحد الشانت من هنا، من هاد من لونطري ديال هاد البوبينه، من الخيط اللي مشى من الرولي تيرميك. غناخدو واحد الشانت، غادي نديو نيشان الكونتاكتور اللي اوفير. هاد الكونتاكتور اوفير في البوزيسيون اللي ما خداماش، كيكون عندنا هذا محلول، يعني الان او غتلقاه مكتوب عليه 14 والصورتي ديالو 13. تنعطيو هنايا 14، كنعطيوه الشانت من هذاك، نعطيوه الضوء، نوصلو ليه الضوء، وناخدو 13 كندوها الفويو ليمينو ديال لا مارش، هذيك البوله الخضراء، بانه راه خدام، وتناليمونطيوها بالنوتر، هادشي راه معروف. هنايا في هاد الحاله ملي تيكون عندنا اوفير، اش كتكون؟ ملي يكون عندنا الضوء ما خدامش، يعني راه عندنا داك، هذه كتكون طافيه، هاد البوله ما طافياش، هاد الموله كتكون عندنا طافيه. ملي تيخدم، يعني البوبينه كتيكزيكيتا وتيتجر الكونتاكتور، تيسد لينا هذا الكونتاك، حيت هو فيه جوج، كتلقى هذا مفتوح، وهذا الكونتاكت الاخر كتلقاه مسدود. اش كيدير؟ هذا يولي مسدود، وهذا تيولي محلول. ايوا الاخوان، نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وانتم كيف كتشوفوا النتيجه النهائيه ديال لاليمونطاسيون ديالنا. يعني هناك كاين ليستيتيك، وتنحاول نسهلوا على جميع الناس، باش اي واحد سواء بروفيسيونيل ولا شي مول البير ولا مول الدار ولا شي حاجه بغى يقدر يركبو غير بوحدو. حتى كتشوف يعني هذاك الشانت اللي كاين عند الفلوطور، هذاك كنديرو غير باش تنسيو الطابلو واش هو اون مارش ولا لا. ها لي فويو ليمينو. ايوا المطلوب منكم نتوما دابا هي تدعمونا بالاشتراك ديالكم واللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم كما بغات تكون، سواء بالنقد، سواء بالارشاد، سواء بالتوجيه، سواء بالتحفيز لينا. المهم حنا نتمنوا نكونوا عند حسن الظن ديال المتابعين ديالنا، وشكرا والسلام عليكم. وان شاء الله في الحلقه الجايه، ان شاء الله باش نخلي لكم ميساج، في الحلقه الجايه ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه ديال كومون في
ان طابلو ديال ليكليراج بيبليك، ان طابلو دو كوموند ديال ليكليراج بيبليك، يعني الضوء ديال الزناقي يعني ديال المدينه ولا ديال الدوار ولا شي حاجه، كيفاش تنمونطيو هذاك الطابلو. ان شاء الله الرحمن الرحيم في حلقه قادمه ان شاء الله نتلاقاو. السلام عليكم، الله يعاون.